تكونوا كثير مناح وانتم بتشوفوا هذا الفيديو. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد بلعبة القرش. نحن رح نكون سمكة قرش موجودة بأعماق المحيطات، بدها تاكل سمك وبدها تاكل ناس وبدها تخاف من شغلات او من سمكات ممكن هي تقتلها. بس هي فكرة الفيديو، فلا تنسوا كالعادة انكم تشتركوا تحت بالقناة، تضغطوا زر ال like وتفعلوا زر الاشعارات لحتى بس ينزل انا فيديو، بس نزل انا فيديو انتم فورا تعرفوا. وبس خليكم هلا مع الفيديو. ما تنسوا انكم انتم تشتركوا تشتركوا بالقناة، نادوا لكل رفقاتكم يشتركوا لحتى نوصل ل 3 مليون مشترك اسرع وقت. انزلوا هلا اتاكدوا اذا مشتركين او لا، اذا ما انكم مشتركين حولوا الزر الاحمر لزر لونه رمادي. وبس خليكم هلا مع الفيديو. okay بسم الله الرحمن الرحيم، خلونا نبلش. يلا كل سمكات، كل سمكات، كل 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 سمكات. ايوه حلو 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 حلو. نحن لازم نضل ناكل سمك. بسم الله، شو صار؟ شو صار؟ اوه wow شو صار؟ ما بعرف شو صار يا جماعة. كل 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 سمكات كل. حلو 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 حلو، ضلك كل ضلك كل ضلك كل ضلك كل. ممتاز ممتاز حلو. أو كل كل السمكات. اوه لا قنديل البحر، شيء ثاني كمان. oh my God يا جماعة عم ناكل بشر. بس ما يجينا. oh my God بعدي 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 بعدي، اجانا هذا اجانا هذا بسرعة، بعدي بعدي رموشة بعدي. oh my God سلحفاة سلحفاة عادي سلحفاة عادي. كلي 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 بسرعة بسرعة بسرعة. بعده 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 بسرعة، بعد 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 بعد، حاول بعد حاول بعد يا رموشة حاول بعد. اوه في انسان في انسان. wow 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 wow، يا عضيناهم عضيناهم عضيناهم. okay رمروم بس انتبه انتبه يجيك حدا من هدول الكلاب اللي بياكلوني اخر شيء. oh my God لا اتركني يا حقير، اتركني يا كلبك، لا بسرعة بسرعة بسرعة، كل كل كل، حاول اهرب. okay لانه طلع النهار، عرفتوا ليش؟ طالما طلع النهار فنحن لازم نضل فوق مشان ناكل بشر. Say what؟ يا جماعة اجى الليل، اجى الليل، بدنا ندير بالنا من اسماك القرش الباقية. في وحدة في وحدة بسرعة بسرعة رمروم. wow اكلتوها. ما قدرت اعضها، هرب مني. طيب معلش معلش، لازم نهرب، ننتبه من اسماك القرش. يا كلاب. wow wow بسرعة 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 بسرعة. سلطعون مسكوني. لا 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 تموتي. ما قدرت امسكه، هرب مني من ورا هدول الكلاب. جوع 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 بسرعة لازم ناكل. لا تتركوني رح موت، لا متت. رح نرجع نعيد اللعبة ونشوف نحن قد ايه رح يضل عنا وقت لناكل ناس. okay انا حابة اكل ناس يا جماعة، انا حابة اكل ناس. wow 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 wow، بني ادم بني ادم بسرعة، الحقيني الحقيني الحقيني. هربوا هربوا ما لحقتهم. استنوا في حدا نازل في حدا نازل، قلتي له تحت. في حدا فوق بسرعة، رمرومي. اكلته اكلته، كلي هذا بسرعة، كليها كليها كليها، يلا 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 يلا. بسرعة اللي وراه اللي وراه اللي وراه اللي وراه، يلا يلا يا رمرومي يلا. حلو اكلنا طير يا جماعة. okay okay okay، سمكات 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 سمكات، لفوق لفوق لفوق. يا ربي بدي ناس، بدي اكل بشر. لازم البشر ما ينتبهوا. في حدا هون صح؟ كيف بدي اوصل لعنده؟ لكن زور من المركبة بدي اكلك. تخيلوا قال. استنوا هو رح ينزل، يعني رح ينزل. انا جاية جاية. يا الله يستر ما يمسكوني سمكات القرش الثانية، هدول مو سمكات قرش. برافو لازم تصرفي لانه القرش قرش. يا جماعة سمكات هدول طلع سمكات مو قرش، دولفين اللي بيحموا الانسان. تعال تعال ما لحقت اكله، لا. رح انطر هون، رح جرب انطر هون. هلا تحت ما بيكون في بشر، فنحن لازم نضلنا فوق لحتى ناكل البشر، عرفتوا؟ انزل لتحت. كل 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 كل، اطلع لفوق. وين البشر؟ بدي طيور وبشر انا. Say what؟ wow wow خافوا لك خافوا لك خافوا خافوا، تعالوا لعندكم. ما قدرت لاني ما بدي اطلع من المي. يا رب يكون في حدا على الجنب الثاني يا جماعة. يلا نزول كل بسرعة. سمكات سمكات سمكات، اي. okay بنطلع لفوق. وين في عالم يا جماعة؟ انا بدي لك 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 لك، تعي يا حقيرة. اوه بلشت جوع بلشت جوع، لازم اكل لي شي حدا. تعي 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 بسرعة، رح بدي اكل رح موت. ممتاز اكلت اكلت، انا كنت رح موت من الجوع يا جماعة. wow.